عسلامة، مرحبا بكم في recette في كوجينات. و recette اليوم بنادق بالدجاج، طريقة سهلة برشا وتساعدنا في الطياب وتربحنا برشا وقت. تنجموا تاخذوا اللي تحبوا عليه من لحم، دجاج، dinde، لحم بقري، اللي موجود واللي متوفر. تاخذوا شوية لحم مفروم، تحطوا عليه الفاحة متاعنا، ملح، فلفل أكحل، تابل، كليل مرحي، كركم، فلفل زينة، هريسة، شوية زيت زيتونة، شوية نعناع شايح وشوية ثوم، ونخلطوا العجينة متاعنا. هوني طريقة أمي، تاخو شوية زيت زيتونة بين ايدها وتبدأ في الطريقة هذه متاع التدوير اللي هي تكعبرهم بشوية بشوية، لين تتحصل على الدويرات هذوما. voilà كملت هوني طبق الكل. توا ننتقلوا كيفاش طريقة الطبخ متاعهم. ناخذوا 3 كيسان ماء عليهم كاس زيت ونحطوهم على الكاس، نزيدو شوية ريشة رند ونخليو الماء يغلي. voilà لقينا الماء يغلي هوني، بدينا نحطو في الكعبات البنادق متاعنا وما غير ما نحاولوا نحركوهم بمغرفة ولا حاجة، sinon يتفتفتوا، juste نحطوهم في الماء كيف ما هما. voilà هوني نغطيو عليهم ونخليهم يطيبوا على رواحهم، نتفقدوهم كل مرة نشوفوا إذا الماء نشح ولا لا. آخر étape إنه نخليهم يبردوا، وبعد ما يبردوا نعبيهم في الباب البلار مع الزيت نتاعهم هيك اللي طاب فيهم، ونزيدهم شوية زيت زيتون. إن شاء الله عجبتكم ال recette، ونتلاقاو في فيديو جديد.